Salut tout le monde, j'espère que vous allez toutes et tous bien. Donc la première recette هي les pancakes à la banane. Donc نبداو مع البنان تاعنا نعبزوها. Et puis voilà, ما عبزناها كامل on va rajouter 2 œufs ولا زوج بيضات. Voilà, ensuite on va mélanger كلش كيف ولا نخلط كلش مع بعض. On va rajouter 2 cuillères à soupe de sucre. رايحين نضيفو 2 معالق كبار تاع السكر. و3 مغارف كبار تاع الزيت. ensuite نضيفو كاس تاع الحليب. الكاس تاعي ماهوش كبير بزاف تاع قهوة وحليب. donc un verre de lait ou bien sûr l'arôme تاع la vanille ولا عطر الفانيليا. ونديرو الفرينة حتى وين نحسو لا تكستور تاعنا اللي انا حابينها. انا ما تجيش خفيفه كيما تاع لي كراب، تجي شويه ثقيل عليها. اي فوالا. فوالا ما خلطنا هذوك لي كرومون راكو تشوفو فيهم ماشي تاع الفرينة تاع البنان. و بيان سور نديرو ان باكي دو لا لوفور شيميك، يعني خميره كيميائيه. فوالا اي بي نروح نطيبوهم. بيان سور خليتها ارتاحت انفيرون 5 مينوت، خليتها ارتاحت 5 دقائق. وهنايا انا نحب لي بانكيكس تاوعي يجوني صغار ومنفخين، دونك ما نمشيهاش بزاف، ندورها غير شويه ونخليهم صغيورين. فوالا. دونك فوالا شوفو سبحان الله دارو كيما البغرير. دونك غير تشوفو الفقاعات هادو بداو يبانو ولا لي بول هادو بداو يخرجوا جوست ثم اقلبوهم. فوالا انا بعدا درت لهم ان باكي دو لا لوفور، دونك تنفخو وجاو بزاف عايدين شغل يكون كيفاش جاو منفخين. ولا دوزيام غوسيت هي مug كيك بلو غوت على فاني. دونك نسحقو فيه معلقه كبيره تاع الزبده، دونك اون كويير سوب دو بور، ان اوف واللي هي بيضه واحده، معلقه تاع السكر، كويير سوب دو سكر، اي لاغوم تاع لافاني يعني عطر الفانيليا. وهنايا لازم نزيدو شويه لاغوم تاع لافاني باسكو هذا المو كيك بازي سور لو غو تاع لافاني. اي فوالا انا كوم ان غو بيرسونيل بلوتو حبيت نزيد فيه الليمون، دونك لو سيترون. avant d'ajouter le citron, je vais l'enlever un petit peu. donc قبل ما نزيد الليمون تاعي خلطت شويه. فوالا هاوليكم جو تاع السيترون. وهنا زدت سكر الفانيليا ولا سكر فاني و
2 cuillères à soupe de lait ولا 2 مغارف كبار تاع الحليب. وهنا لافارين نسحقو انفيرون 3 مغارف كبار ونص، مي ديروهم بالعقل. انا درت 6 ونص من بعد زدت لا سويس. Et là j'ai rajouté un demi paquet de la levure chimique، يعني نصف ظرف تاع الخميرة الكيميائية، وخلطت كلش. والسر تاع لي موكيك باش يجي منفخ جونغ فوليومي، هي من تحت تخليه فارغ، يعني طلعي كامل لا ماتيغ للفوق كيما راكم تشوفوا. دونك فوالا انا خليته يريح، وفاني مور ما يريح زدت طلعته فوليوميتو للفوق وخليته لداخل فارغ باش يجيني هائل. اي فوالا، وانا نحطو في الميكرووند انفيرون 4-5 مينوت. Voilà la deuxième recette, هي مو كيك beaucoup de chocolat. دونك كيما لا بروميير فوا ما حبيتش نعاود، نسحقو حبة بيض، يعني انا نسحقو une cuillère à soupe de sucre، une cuillère à soupe de beurre، يعني ملعقة كبيرة تاع سكر، ملعقة كبيرة تاع الزبدة، وزوج معالق كبار تاع الحليب، ولا 2 cuillères à soupe de lait. Ensuite j'ai rajouté برك هنايا الحاجة اللي مبدلة، j'ai rajouté الكاكاو، يعني une cuillère à soupe de كاكاو ولا ملعقة كبيرة تاع الكاكاو. Et là j'ai rajouté la farine، هنا درت زوج ونص. وعلاش درت زوج ونص زوج ونص ماشي 3 ونص؟ باسكو درت ملعقة كبيرة تاع الكاكاو وعوضت لي ملعقة تاع الفارينة، جونغ هي اللي شدتها. فوالا، ونصف باكي تاع لا ليفور شيميك، ولا نصف باكي تاع الخميرة الكيميائية كيما لا بروميير فوا. يعني محبيتش نعاود بزاف لي زيتاب باش متجيش لا فيديو طويلة وما نطولش عليكم. دونك كيما فهمتكم لا بروميير فوا توجور نديرو الفوليوم الفوق ونخلوها لداخل فارغة. فوالا نحطوها في ميكرووند 4 مينوت. ابخي نروحو لا دانيير روسيت اللي هي لي كوكي او شوكولا في الفور، باردون في ميكرووند. دونك فوالا on aura besoin d'un œuf، يعني حبة بيض، une cuillère à soupe de sucre, 2 cuillères à soupe de sucre،
يعني مع 2 معالق كبار تاع السكر، et 2 cuillères à soupe de beurre، يعني 2 معالق كبار تاع الزبدة. ونخلطو كلش بالفرشيطة كيما راكم تشوفوا. من المستحسن الزبدة تكون شوية ذايبة ولا بحال المطبخ كيما انا درتها باش تنتم تذوب لكم. Voilà, مرة ما خلطت هنا راني ندير في الفارينة. donc après de bien mélanger, j'ai rajouté la farine, donc 4 grandes cuillères de farine، 3 معالق كبار تاع الفارينة، وخلطتهم. donc وفاني في هذا الجاتو نسحقو un demi paquet de la levure chimique pardon، اللي هي نصف طرف من الخميرة الكيميائية. نسحقو بيان سور لي بيبيت دو شوكولا. دونك تقدروا تكمبلاسيوهم بالتابلت تاع شوكولا تكونوا كسرتوها شويه. وهنا هادوك الفلات صغيور تاع الشوكولا اللي تشوفوا فيه هي الراس تاع بيبيت دو شوكولا كي حبستهم في لابواط تفتو. دونك فوالا. وهنا تحسوا بلي الفرينه دازت بزاف مي على فان نو كونطخ بزاف جاريه. وحنا نعرفوا بلي لا غوسيت تاع تاع لي كوكي تجي جاريه. دونك نسحق عليها بيدي. فوالا ليكم لا تكستشر كيفاش جاريه. انا سلا شويه فرينه باسكو يديها غاف لصقو. وهنا جبت ان بلا ليتر الميكرووند وتحطيتهم فيه. مي نصيحه دهنوا البلا بالزبده قبل ما ديروه. و une autre conseil، بعدو الحبات قد ما تقدروا باسكو انا هذوك يخرجوا خبزه وحده تنفخوا بزاف. دو بريفيرونس ديروا شاك حبه في سوطاس وديروهم يدوروا وحدهم. دونك فوالا ميرسي. ان شاء الله لا غوسيت تكون عجبتكم. ان شاء الله تجربوا كامل الميرو.